علاه انا ça y est ما قديتش نقعد ساكته. قسما بالله غير من اجمل المدن المغربية هي اللي في الصحراء المغربيه. وكي تروحي الامن والامان، والناس الشعب تاعها ناشط الله يبارك، دائما عندهم هكا حفلات الاعراس، ودائما قلت لك يكونوا يغنوا ينهوها الله ينصر سيدنا سيدي محمد والاسرة العلوية والصحراء مغربيه. هما كاع الله اهل يبارك. الجنوب يقولوها. Ah oui. تعرفي واش غاضني؟ تعرفي واش والاحباب غاضني؟ الله يبارك. واش اختي؟ يا اخي الدراهم اللي راهي تروح للبوليزاريو، خاوتنا اللي راهم يموتوا في بوطي، والدراهم راهي تروح للبوليزاريو. هادوما قضية راهي حرب، راح يسترجعوا الأراضي تاعهم. ناس المغرب راهي عندهم الصحراء تاعهم الله يبارك، وحنا حكمنا، والله حكمنا البوليزاريو بيهم بالخرا تاعهم يخرونا في تندوف. Ah oui. 50 سنة، 50 سنة قاعدين même يدونا في انا والله الدراهم غير تاعنا. هاه وكي تحكي شفتي انا مانيش يقولوا ناسيه لك لا الصحراء عاملة المغربي، مانيش المخزن. ناسيه. اخي ما يحبوش كي Ah oui, ah oui, même تحكي انا صح إيه. même انا خدوج اختي، قسما بالله اكثر شيء غايضني هو شعب البولي بولي زارزور، هذوك اللي قاعدين في بلادنا ياكلوا دراهمنا. بوليزارو. بصح الله ياكلهم لخ ان شاء الله ياكلهم الشر. خليهم، parce que كي تجي تهضري في الحق يقول لك تي عميله تاع المخزن. خلي الشر ياكلهم، ماشي شغلي فيهم، ça y est. تعرفي نطلع مع أحرار خليهم الجزائر، ياكلهم الشر. كي نطلع يطلع بوصبع هدايا آه. المبربع يحكوا معايا، والله تحكي لهم في تبون وما تحكي لهمش في البوليزاريو. هادوما ما ينجموش يحكوا على Ah oui. البوليزاريو، هادوما يخافوا، يخافوا والله تعرفي يخافوا. علاه؟ إيه. تعرفي علاه خدوج؟ تعرفي علاه؟ لا لا، ماشي يخافوا، قابضينها زكاره في المغرب. انتي ما كيش فاهمه، قابضينها زكاره في المغرب، كاتلهم الشر. بصح زكاره في المغرب ما يحبوش يبينوا لهم، راكي فاهمه؟ ما يرضاوش السمع يقول لك بالهزيمه توا او والله مهزومين، واحد من راهم البوليزاريو او واكلهم يحقرك. الشر، بصح ما يهدروش. السمعي السمعي حاقريننا في انت بلادنا، ما عايشك غير نجموش ما بها. نحكوا عليهم. والله غير حاقريننا، رانا محقورين في بلادنا. بوليزاريو هادو ما يحاقرونا، كيف ما نجموش ما ندخلوا للبلاد تاعنا لتندوف. ما تنجميش تدخلي تندوف. Ah oui. جوهرة ايه. Oui. بلاد تاعك وما تنجميش تزوريها. وعن بالك تاني كي يكونوا هكا بناتهم. عن بالك انا قسما بالله اختي اصوال كي يحكيو لي la famille تاعي تما يقراو معاهم في الجامعات، والله غير واش راح نقول لك، تربيه تحت الصفر، دون المستوى، دون متوحشات بناتهم وخارجين طريق كيما نقولوا. ما نحبش انا نهضر في الشرف تاع المراة وهكا، بصح والله غير صوالح يحكوهم لي يوجعوا في القلب قسما بالله. نساهم zéro، نساهم ما همش متربيين. يعدلوا لك هكا كي شغل شريفات عفيفات، يروحوا لاوروبا يديروا تبهدايل، والله يديروا تبهدايل. الله عايشين المستعان. خير.